لو سمحت. مش انا. ولا انا. مين هاد؟ شو مالك عم صابر؟ بعرف اسمي كمان. صابر هذا. الدوب. ايش هذا الدوب؟ هاي طاقية. طاقية؟ وليش حطيتها للطاقية؟ عندي خطة. عندك بطة؟ لا ولا شيء ولا شيء. ليش هاي الدوب؟ بدي اياها، بتعطيني اياها ليه؟ ليه؟ يا ماما احسنة. ايش يعني؟ احطها؟ تعطيك قوة. تعطيني قوة؟ wow ده صير قوي انا خلص. استنى شوف. ايش وين عيني انا؟ wow شكرا شكرا الدوب. انا القوي. bye bye bye. اها مين بيقدر لي؟ اعطتني قوة. شوف شفت الحرامي وينه؟ شوف شفت الحرامي وينه؟ شوف. لا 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 دي لا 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 لا. مين انت؟ مالك؟ مش انا. انا عمو صابر. انا بدور على الحرامي. بدك ادور معاك على الحرامي؟ انت حرامي. انا حرامي؟ انا عمو صابر قروم. مالك؟ مين انت؟ عمو صابر. عمو صابر؟ انا عمو صابر، مش شايف الطاقية؟ لا. اي ماله مش عارفني. عرفت ماله. قد قروم، ما انا انا عمو صابر، حطيت هاي. مش حرامي انا قروم، مش حرامي. مالك تحكي عني انا هيك؟ انا شاطر، انا اشطر واحد بالعالم. ليش حطيت هاي؟ ليش حاطط هاي؟ هاي اعطاني اياها الدوم، كان حاططها، حكى لي بتسوي لك عضلات، بتسوي لك، بتسويك قوي قوي كثير. صح يا اولاد؟ اسالهم حتى. انا الشرطة. انت الشرطة؟ ما سويت شيء انا عشان انت الشرطة. يما ايش في؟ يعني انت بتدور على واحد حاطط زي هيك؟ عشان هيك اعطاني اياها. اوه هلا تذكرت. مش انا، صدق مش انا. فهمني غلط هذا. اخر مرة باخذ اشي مش لإلي. امي حكت لي اصلا اخذ اشياء مش لإلي. يا اولاد تذكروا منيح، تاخذوش اشياء مش لإلكم. ايوه فهمني غلط، والله مش انا. اوه هذا ادم. هذا ادم. اخر مرة تاخذ لحدا. اخذ من حدا؟ عن جد اخر مرة. بس انا مش انا، والله مش انا. انا اسف، بعدهاش، مش حعيدها بالمرة. خدها حتى بديش اياها. طيب طيب، هذا بطوخ هذا. شوف هيك سوي لفوق. الى اللقاء يا شرطي، الى اللقاء. انا عمو صابر، انا جيت لهون. يا ولاد يا حلوين، اكبسوا لنا على ال subscribe، على الاحمر وعلى الجرس وعلى الدايرة. الى اللقاء. مصابر برسم على الدفاتر، لولاد بيحبوني وبينادوني شاطر، بحب اكل محشي.